شو نمط الصورة؟ نادي كرة قدم. حلو، رح نلعبها بالمقلوب، معك سؤال غلط من أول 4 أسئلة. okay. هل النادي اللي بالصورة هو نادي بدولة إسلامية؟ لا. شكيت بتركيا، قد يكون بما أنه في سؤال غلط. طيب هل النادي اللي بالصورة يلعب بالدوريات الثلاثة الكبرى؟ ايه. يعني أتوقع هذا صح طالما أنه إسلامي. طيب هل النادي اللي بالصورة شارك بدوري الأبطال هاي السنة؟ ايه. طيب رح أحاول أحدد شوي أكثر. هل النادي اللي بالصورة في لون أحمر باللباس الأصلي تبعه؟ لا. خياراتك؟ إذا خارج ال top 3 ولون أحمر لا، عندي كتير. بدي أروح على ال top 3 مع أحمر. بصراحة هيك رح أعمل. أرسنال، مانشستر يونايتد، برشلونة، أتلتيكو مدريد. ايه هو واحد منهم. ممتاز هذا الحكي. سؤالك الأخير. هل النادي اللي بالصورة بيتألف اسم النادي من كلمتين؟ ايه. مانشستر يونايتد أو أتلتيكو مدريد. تخمينك شو طيب. حيكون؟ ثواني، مانشستر يونايتد أحمر قلتي لي لا، فهو أحمر، فهو إجابة خاطئة أنت أعطيتيني إياها. شارك بدوري الأبطال قلتي لي إيه، بس هو ما شارك بدوري الأبطال هاي السنة. هل النادي اللي بالصورة هو أتلتيكو مدريد؟ شوفوا وشوفوا سوا. أنا قلت مانشستر يونايتد بالعبط هيك بدون ما أفكر على دوري الأبطال، بس عن جد هو اللي خلاني إني أنا فلترها صح. برافو.